كبيرة. والله قي واسع، يا لازم نشوفوا بلاصة نقعدوا فيها. يا ترى ما نقعدوش في الارض؟ يا اخي قال لك الارض رحمه. قلت لك نقعدوا في الارض، كاين الكراسي. ابوي والله قاعد تسكت نبطها. تبطني يا حقارك، تسمع بويا. تسكتوا علينا، شقيدل تضرب اختك الصغيرة. يا اخي شقيد لا. يا سكتيه serveur هذا، ايه نقعد لها باقي هايلة. كبيرة بوي، فيها الالوان. ياسر. مرحبا مرحبا بولاد نايل، شرفتونا. الله يسلمك يا سيدي حقر، هذا واقع اللي يستكلف بينا، والله قاعد يرسلوا هايل، عجبتك يا مريم؟ لقى عجبتني يا بوي، كبيرة وضاويه ياسر. من عجبكم ال resto؟ يا عجبك اش قايد؟ والله قاع كل شيء زين. هذا الملك ديالي. الله يبارك، يا هو مولاه، باقي هو يا بلا ناكلوا حاجة، يا واش تاكلوا؟ نقول لك يا بويا نجيبوا مهراس صفيطي مع طواسي اللي بن. بوي ماكله. يتسكتوا علينا، يتنبدلوا، نبقاو ناكلوا كيف الزبيطيه، ناكلوا السيتاك. سيتك محروقة. إيه.